وبالصحه والراحه. هذا هو المقروط تاعنا. قلت لكم مقروط تمتم تما، حاجة ماشي صعيبه، تمتم. شوفوا، تبعوا برك واش قلت لكم، رايحين تنجحوا 100%. انا خديت هذه الكيله، شوفوا هنا نكيل 2 كيلات تاع سميد moyen، يعني متوسط، 2 كيلات تاع سميد متوسط يكونوا مقبين. شوفوا انت مقبين، هذه تكون الكيله مقبه bombée. هذه وحده، قلنا 2 كيلات، وهذه ثانيه. هاي هذا بالنسبة للسميد قلنا moyen، حطوا هنا. نزيد لهم، انا قلنا 3 كيلات تاع السميد، استعملت 2 كيلات سميد moyen مقبين، معاهم كيله وحده تاع سميد خشين تكون مقبه تاني، تكون bombée هاي. وطبعا ما تنساوش قرصة تاع الملح ولا شوية ملح باش هاد المقروط ما يجيكمش صامت. نزيد معاهم 4 مغارف كبار تاع السكر، نخلط السكر تاعي وبها كيله تاع السمن يكون دايب وبارد. شوفوا هاي انا كيله تاع السمن دايب وبارد، انا ذوبته خليته بارد. هاوليك donc نكمل هاد السميد. عندكم 3 كيلات تاع اللوز ولا كاوكاو كيما حبيتو، انا راني كيلت بهذا 3 كيلات تاع اللوز، به toujours كيله تاع سكر. شوفوا تكون ناقصه، نحطها هنا. يلا نخلط. bien sûr تحبوا ديروا مغرف صغيرة تاع قرفه، هذا باش يعطيكم بنه تاع زمان. ونشمخ la farce تاعي بالمزهر وحده، ماشي ما هو مزهر. شوفوا و la farce تاعكم ما لازمش تكون جارية بزاف. هاي ليك la farce تاعي تكون حاكمه شوية روحها، ما تكونش يابسة ولكن تكون شوية حاكمه روحها. facilement ها شوفوا من pâte. يلا la farce شوفوا هنا. donc هنا نبدا نشمخ. شوفوا هذا نخليه نشمخ، هذا اللي نخدم برك به خاص ما تخدموا. هاي ليك هنا خلط ماء ومزهر ونبدا غير بالعقل. شوفوا هكذا ونشوف. شوفوا كيما هنا مازال شوية، ردوا بالكم يخدعكم. ها شوفوا غير بالعقل، شمخوا غير بالعقل وهي رايحة. شوفوا هاي، شوفوا la pâte كيفاش تكون، شوفوا la pâte كيفاش تكون، ها تكون معجونه شوية. شوفوا ما تدلكوش. ها هاوليك كنت تسمع واحد الحس تاع اللساق، هذا تاع السكر اللي درناه هو اللي يحمر لي المقروط تاعي ويجيني معسل. يلا شوفوا هاي لك la pâte، قلنا طمينا هنا بالماء والمزهر. شوفوا ها يلا هكذا نحط شوية تاع la farce. شوفوا كي تحطوا la farce ما تحطوش منها في الطرف ومنها في الطرف، علاش؟ parce que c'est des côtés يروحوا. شوفوا ها انا نخلي ونخلي ثاني منها. بعد واش ندير؟ نغلق شوفوا ونزير ها هكذا. شوفوا ها نديه ونجيبو. شوفوا ساهل. donc هنا باش يجيني مرمل، يقول يجيني كرميله مرمل. واش ندير؟ ناخذ شوية سميد هاوليك، تاخذوا الموس. قلت لكم هنا ما ديروش اللوز، علاه؟ شوفوا هذا باش تكون la pâte بلا لوز. ها ونبدا نقطع المقروط تاعي كيفاش باش يجيكم على حبه. 1 2 3، صبعتين نحطهم هنا هاوليك ونقطع، نزيد نحط صبعتين ونقطع، نزيد هنا كيف كيف ونقطع. ها باش يجيكم المقروط تاعكم على حبه. بعد واش ندير؟ شوفوا ندور هكذا وندخلو هكذا باش يجيني bombé. هاوليك نزيد ندور وندخل للداخل باش المقروط تاعي يجيني عالي. هاوليك يلا الزيت تسخنوها، تبعوني هذه ملاحظة مهمة، تسخنوها من بعد غير تسخن تنقصوا للنار، ما تخليوش النار عالية. علاش؟ لو كان تخليو النار عالية واش يصرالو؟ راح يحمر من تحت من الفوق والداخل يقعد خضر. لازم تعطيو له وقته في الطياب، لازم يطيب الداخل. يلا شوفوا كيما هنا سخنت بزيادة، واش ندير؟ ندير هذوك les côtés باش نبرد شوية تاع الزيت، و même temps نشوف est-ce que ما ينحليش. دائما جربوا حبه، واذا شفتوا باللي راهو ينحل لكم تقدروا ترشوه هذيك la pâte اللي قعدت، رشوها بالماء والمزهر. واذا شفتوا يعني العكس، خلط لكم يابس، زيدوا له شوية تاع اليدام. كلاغه، شوفوا هاي لك حبه تاع المقروط تاعي، هذوك les côtés. ها donc هنا كي بردت الزيت نرمي المقروط تاعي، ها ولازم يعوم في الزيت، ماشي شوية تاع الزيت. شوفوا، تشوفوا هنا كيفاش راهو يعوم في الزيت. ها ونخليه يطيب، ياخذ وقته حتى نشوفوا خدا هذيك la couleur في clair. دفيت العسل، عسيله عادي تخدميها في الدار ولا تشريها كيما حبيتي. دفيو العسل غير يدفى، تزيدوا شوية تاع مزهر. شوفوا كيفاش تكون خفيفة باش يشرب. خليته حتى يطيب. ها شوف، يجيكم مقروط مرمل وطايب. شوفوا كيما هنا خلاص نحيه. واش ندير قباله؟ هذاك العسل والمزهر شغل شربات. ها هاوليك المقروط تاعي، ما تحل في المقله، ما تكسر، ما والو. ها ودوك تشوفوا كي يكون هكذا تمتم يشرب من الداخل، تسمى قلبه لازم يجي مشرب. ها شوفوا هايك، ونشرب مقروط العسل تاعي. هاوليك المقروط تاعي، طريقه بزاف هايل وبنين. شوية عسيله من الفوق. ال couleur تاعو بزاف هايل. ها هايلك، وبالصحه والراحه.